إلا بغيتي تتعرف على شجرة الزفزوف أو ثمارها وشكلها ابقى معايا على هذا الفيديو. كما تشوفوا انا مشيت تنجني الشجرة ديال الزفزوف، هذا هو الشكل ديالو. الثمار ديالو وفيه واحد الشوك اللي هو صعيب بزاف، اللي توصل الطول ديالها 2 سنتيم ونص حتى 3 سنتيم في الطول ديال الشوك ديالو، وهذا الثمار ديالو. المذاق ديالو زين، الحلاوة سكر، هو يشبه الشجرة ديال السدر تماما. ثماره يشبه النبق. وراني حبيت نشارك معكم هذا الفيديو باش نعرفكم على هاد الشجرة ديال الزفزوف. تتولد عنيقدات سبحان الله العظيم. هادو دابا هاد الحبات طايبين اللي كيبان لكم بهاد الشكل هذا marron، فاش كيطيب هو تيولي الشكل marron، اللون ديالو تيولي marron بحال هاد الشكل هذا. هذه الطول ديالها واصل شي 4 متر ديال الطول. انا استعنت بالجرار باش وصلت ليه حيت ما عنديش السلوم. الثمار ديالها شبيهة تماما الثمار ديال السدر والنبق. وتحياتي لكم والسلام عليكم أحبائي في الله.